يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن. يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن. في عالم الإنسان كل له ميدان، وليس أعلى شان من حملة القرآن. في عالم الإنسان كل له ميدان، وليس أعلى شان من حملة القرآن. أصواتهم مسرى، صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن. أصواتهم مسرى، صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن. تدارسوا معناه، تدبروا مغزاه، واستعذبوا التحليل في جنة القرآن. تدارسوا معناه، تدبروا مغزاه، واستعذبوا التحليل في جنة القرآن. تذكروا جبريل يهل بالتنزيل، والمصطفى يتلو في طيبة القرآن. تذكروا جبريل يهل بالتنزيل، والمصطفى يتلو في طيبة القرآن. في صحبة الأبرار وصفوة الأخيار، من حولهم أنوار فاضت من القرآن. في صحبة الأبرار وصفوة الأخيار، من حولهم أنوار فاضت من القرآن.